السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة، غرزة سهلة وبسيطة لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير. ممكن كمان نعمل منها ملابس، نشغل منها شال مستطيل أو كوفية أو بلوزة أو كارديجان. أي حاجة ممكن نحب نشغلها ممكن نشغلها بغرزتنا النهاردة، وأتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش فالله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. غرزتنا النهاردة ممكن تشتغليها بلون واحد وممكن تشتغليها بعدة ألوان، وطبعا ملابس البيبي أو بطانيات البيبي بنحب نشغلها بأكتر مجموعة من الألوان عشان تكون فيها بهجة كده ومرح وشيء من الطفولة. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتي النهاردة هو مضاعفات رقم 6. بفضل أضاعف 6 6 6 6 لغاية ما أوصل للمقاس اللي أنا حباه، وبعد كده بزود سلسلتين. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين ده سمكه، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بسيب مسافة من الخيط وببتدي ألف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، أسحب الخيط وأخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان ابتدي أكون مجموعة سلاسل بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. أرجع تاني بكرر 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. كمان مرة 1 2 3 4 5 6. كده ضعفنا 6 4 مرات. هزود في النهاية خالص، ده أنا أكتفي بهذا العدد. انتوا بتكملوا لغاية ما توصلوا لعدد السلاسل طبعا اللي انتوا حابينه، وبعد كده بتزودوا سلسلتين. 1 2. هسيب السلسلة الأولى واروح لسلسلة رقم 2 وابتدي اشتغل غرزة حشو. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل في الحلقة الخلفية للسلسلة رقم 2، هسحب الخيط وهخرج. معايا على الإبرة حلقتين، بلف الخيط وبخرج منه. بعد كده مش هاخد أي مسافات من فوق يا بنات، واروح اشتغل 5 عمود بلفة بس. فين؟ هسيب من تحت 1 2 وفي رقم 3 بروح اشتغل في نفس الفراغ 5 غرزة عمود بلفة. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة، بقى معايا كده حلقتين. هسيب 1 2 وبروح لرقم 3، بسيب الحلقة الأمامية منها وباخد المطب والحلقة الخلفية عندي على الإبرة. أسحب الخيط وأخرج من تحتهم. معايا على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط وأخرج منهم. يبقى كده ده أول عمود. 2 في نفس الفراغ، 3 في نفس الفراغ، 4 في نفس الفراغ، 5 في نفس الفراغ. بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ما باخدش سلاسل من فوق كده. 1 2 3 4 5 تمام. بعد من تحت 1 2 وفي رقم 3 بسيب 2 وفي رقم 3 بدخل في الحلقة الخلفية واشغل غرزة حشو. برجع تاني واكرر، هلف الخيط على الابرة، بعد 1 2 اسيبهم وفي رقم 3. لما بكون بشتغل غرزة واحدة بدخل في الحلقة الخلفية، لكن لما بكون بشتغل اكتر من غرزة في فراغ واحد باخد الحلقة الخلفية مع المطب الورا. 1 2 3 4 5. هسيب من تحت 1 2 وفي رقم 3 بشغل غرزة حشو، وبفضل اكرر بنفس الطريقة. هسيب فراغين واشتغل 5 عمود، واسيب فراغين واشتغل غرزة حشو لغاية نهاية السطر بيكون عندي غرزة حشو واحدة. في نهاية السطر بيكون ده شكل السطر بتاعي زي ما احنا شايفين. بعد ما اشتغلت في الفراغ دوت 5 غرزة عمود بلفة، مباشرة عندي على الإبرة حلقة. بعد بقى 1 2 وفي الغرزة الأخيرة بدخل واشغل غرزة حشو. زي ما ابتديت بغرزة حشو ختمت السطر عندي بغرزة حشو. لسه مكملة كل سطرين بشغلهم بنفس اللون يا بنات، لو انتوا هتشتغلوا بأكتر من لون. السطر اللي جاي ببتدي ارتفاع عمود بلفة وبعد منه باخد سلسلتين. طيب ارتفاعي للعمود بلفة بيكون 3 سلاسل بالإضافة لسلسلتين مسافة، يعني 5 في بداية السطر. بسم الله. 1 2 3 دول كده عمود. 4 5 دي المسافة بين العمود والمكان اللي اروح اشتغل فيه. هلف شغل الناحية التانية. هنا بقى عندي تحت يا بنات، عندي هنا عمود 2 3 4 5. بعد 1 2 بسيبهم وبدخل تحت حرف الفي لرقم 3. هسحب الخيط وهخرج واشغل غرزة حشو.
بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. انا كده كأني اشتغلت عمود سلسلتين. طيب هاخد سلسلتين كمان، 1 2، وهلف الخيط على الإبرة. وهروح فين يا بنات بقى؟ بسيب عمودين وبروح لغرزة الحشو اللي كانت عندي تحت، وأدخل أشغل فوقيها عمود بلفة 1. سلسلتين 1 2، هسيب من ال5 أعمدة 1 2، وفي رقم 3 بشغل فوقيه حشو. سلسلتين 1 2، ولف الخيط على الإبرة، بسيب عمودين بقية ال5 واروح فوق غرزة الحشو أشغل عمود بلفة 1، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. سلسلتين حشو، سلسلتين عمود، وهكذا حتى نصل إلى نهاية السطر. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. زي ما احنا شايفين ده شكل السطر بتاعنا في نهايته. بعد ما شغلت آخر غرزة حشو بعمل ايه؟ باخد سلسلتين 1 2، وبروح فين يا بنات بقى؟ بروح لأول غرزة حشو كنت شغلاها تحت، وبشغل فوقيها غرزة عمود بلفة 1. طيب هنا دلوقتي قبل ما ادخل اشتغل، المفروض ان السطرين اللي جايين بيكونوا بلون تاني، او بتشتغلي بخيوط شمجام لو مش حابه تغيري الالوان. بس انا بحب دايما اتعمد ان احنا نغير الالوان، بحيث البنات برضك تشوف خطوه تغيير اللون بتكون ازاي. هدخل انا كده معايا حلقه، لفيت الخيط لفه واحده بقى وحلقتين، هدخل فراغي الاخير جايب كيرف مايل. ناخد بالنا من المكان عشان ما ننساش المكان بتاعه وما نشتغلش فيه. هسحب الخيط وهخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين. باقي حلقتين لو بكملي بنفس اللون هلف الخيط واخرج منهم، لكن لو بكمل بلون جديد هبتدي اجيب اللون الجديد، بسيب منه مسافة 10 سنتي او اكتر، علشان بس تسمح لي ان انا لو بإبرة التنظيف في النهاية بنضفه اقدر الضم الإبرة. هقفل عقدة بداية وهسحب اللون الجديد بالحلقة من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. السطر اللي جاي بيكون تكرار للسطر رقم 1، بس المرة دي بيكون على غرز. يعني برتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية فوق أول فراغ هو بدخل أشغل غرزة حشو بالشكل ده. بعد ما شغلت غرزة حشو هروح لغرزة الحشو اللي هنا دي واشغل 5 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5. مباشرة خلاص انا كده خلصت ال5 عمود. هروح بقى لغرزة العمود اللي تحت دي بشغل فوقيها غرزة حشو واحدة زي ما احنا شايفين. هلف الخيط على الإبرة، ما باخدش اي سلاسل من فوق، هسيب السلسلتين واروح لغرزة الحشو واشتغل 5 غرزة عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5. بسيب سلسلتين واروح فوق غرزة العمود واشغل غرزة حشو، بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بروح بعد ما اشتغلت 5 غرزة عمود بعد سلاسل ارتفاع 1 2 3، بدخل في رقم 3 باخد منه حلقتين واشغل غرزة حشو. السطر اللي جاي تكرار للسطر رقم 2، برتفع 5 سلسلة. بسم الله. 1 2 3 4 5، بنعتبرهم اول 3 سلاسل عمود، وسلسلتين اللي بعديهم مسافة بين العمود والمكان اللي اروح اشتغل فيه. زي ما احنا شايفين بالشكل ده 5 سلسلة. هسيب بقى من الأعمدة ال5 اللي تحت 1 2، وادخل في رقم 3 بشغل غرزة حشو 1 سنجل كروشيه. بعد كده هنروح ناخد سلسلتين 1 2 فوق غرزة الحشو، بشغل غرزة عمود بلفة 1 دبل كروشيه 2 تشين. سلسلتين هنسيب 2 عمود ونروح نشغل غرزة حشو. سلسلتين هسيب عمودين واروح فوق الحشو اشغل عمود، وبكرر بقى لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة، وبكرر بردك بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية البطانية بنفس طريقة تكرار الغرزة بتاعتنا زي ما احنا شفناها. غرزة من ابسط واسهل الغرز، لكن في نفس الوقت جميلة جدا ومميزة. وزي ما قلت لكم في بداية الفيديو ان احنا نقدر نشغل منها حاجات كتير جدا. بدخل بقى في اخر عمود ببتدي اغير اللون للون جديد، او بكمل بنفس اللون زي ما انتوا حابين بنفس الفكرة، مفيش خلاص عندنا اي مشاكل. برجع اكرر بقى السطر رقم 1 تاني، اسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين اللي عندي على الابرة، وارتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. فوق اول غرزة بشغل غرزة حشو
وبعد كده بروح لغرزة الحشو نفسها اشتغل 5 غرزة عمود حشو، 5 عمود حشو، 5 عمود، وهكذا بنفس الطريقة. مش هطول عليكم، دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، فكرة من شكل من اشكال غرزة الصدفة زي ما احنا شايفينها، او غرزة المروحة ايا ما بتسموها، بنسميها مروحة او صدفة. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.